هيا السلام عليكم، صباح الخير عليكم. معكم كالعادة أخوكم طاهر الماصو. هيا العمل وال travail والخدمة، هبوا بنا إلى العمل يا شباب. هيا شباب، يوم جديد، عمل جديد. راح نشرحوا لكم في الفيديو هذا نخدموا faïence كبير في الدوش والمراحيض هذو اللي هنا. نهضروا، شوفوا انا ال plombier، يعني هذا والله العظيم يا في السكنة هذه لا تعبني ال plombier وال électricien، تعبوني واحد التعبه، يعني ربي يسامحهم برك. هذا ما نقول لهم، انا نقول لهم ربي يهديكم وربي يسامحكم. شوفوا هنا نخدموا faïence الكبير هذا متر 20 على 60. هذا تشوفوا فيه هذا شغل على شكل رخام، هذا ما شاء الله انا نخدموا فيه ب les étages. يعني راكم تشوفوا كم خلينا والله نخدم ونسكر، يعني الله المستعان. tuyau تاع لافابو مشيت وانايا. المهم انا قاعدين نخدموا شباب. هنا كاينه تواليت عربية تجي هنايا مرحاض عربي. شوفوا انا ال électricien كيفاش، الله المستعان وخلاص. والله كان يلقاو مول الدار ناس ملاح، يعني ربي يهديهم وخلاص. يعني مول الدار هذا انعم الناس، اقسم بالله من انعم الناس. شوف كم مخلي الصندوق هذا، الله المستعان والله، الله المستعان وخلاص. ما لقيتش راح نهضر على بالك في الدار هذه بوك تعبت فيها تعب. يعني المهم الحمد لله يا رب العالمين، هي كملت ومولاها وقريب يسكن. كما قلت لكم يا شباب، انا نخدمو في يعني مشيت tuyau تاع لافابو هذا كان مشيتو، وهنا قاعدين نشوفو ثاني كيف خلى هذه. دوك الريق الهم انا نخدم بالرياشه، السخانه قتلتني في تقرت، قتلتني السخانه في تقرت. المهم هاني ريقلت هذيك، هاني درت لها الصندوقه تاعها، خدمتها ولات باهيه لاباس. هاني نخدم بالرياشه، السخانه قتلتنا. نخدمو ب les étages، faïence الكبير هذا فيه 60 على متر 20، يعني حاجة مليحة ما شاء الله، حاجة fort. كيما نقولوا حنا نديو فكرة، مالين ديار يديو فكرة على ال faïence، والمصوات يديو فكرة على الخدمة، وكل واحد يدي فكرة من الفيديوهات هذو. حنا نديرو في الفيديوهات هذو باش الناس كامل تستفاد، ال maçon يستفاد من المعلومات، ومول الدار يستفاد من les couleurs تاع ال faïence، يستفاد من ال faïence، يستفاد. هاني خدمتها هذه، يعني درتها لوكا دوك نزريق لها نفينيها نكوليها بال ciment، وهذاك شغل درتها لها coffrage هذه، دوك نكوليها بال ciment. واش راح دير، الله المستعان وخلاص. المهم احنا كل شيء نقدروا. هذه الرخامه نحيناها من ال potager، الا كان تشفاو عليها دوك نخدموها له هنا. هذه تاع بلاصة ال levier اللي يغسلوا فيه الماعن. الرخامه ديما ما نفزدهاش، انا نحافظ عليها باش نخدم نستعملها في بلاصة اخرى. هانا دوكا نحيو في les étages هذو، هاي الطريقة اللي نحيوهم بها. كسر برك، كسر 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 كسر، دق دق، اضرب. هاي دوكا نسوفليوها باش نجوانتيوها. راني سوا درت لكم فيديو خفيف، تفاصاو لي الفيديوهات هنا تاع الخدمة هذه، mais تفاصاو لي الفيديوهات، تليفونات تعبوا ولا غالب، تنكش ما نديرو تليفون مليح ونعاودو نصور لكم بالتفصيل. هاني فينيت له هذيك بلاصة الروبينيه تاعو، ها نسوفليو مليح الجوانات باش نجوانتيو، وضربوا بال souffleur مليح. الغبرة هنا في تقرت، عندهم غبرة عظيمة هنا في تقرت، هنا لازمكم تسوفليو اخاوتي. voilà في الاخير زي ما خرجوا، انا ريقلنا التيق، ركبنا لهم les barreaudages، انا ريقلنا له، ريقلنا ذوك بلايص الخزنوات تاعو تاع الماء، انا ركبنا له الرخامه هذه، درنا له étage هنا، toilette anglaise، وهذه عربية، هذه هنا عربية، ومن هي anglaise انجليزية، وهذا منا دوش، هذا منا دوش. وهم كيف خرجوا شباب في الاخير وجاو ما شاء الله. voilà كيما راكم تشوفوا هاني ريقلت منو كامل، يجي ال plombier يخدم وراسو في السما، نقولو خدم وتكسل يا اخي ال plombier. ما تنساوش j'aime و commentaire و partager والسلام.